السلام عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هذه الوصفة تاع الشامية اللي راهي تبان هنا. نسكتوا، ما عندنا ما نقولوا، parce que راكم تشوفوا فيها بلا ما نقول لكم. وغادي اول وحده تجربها عن اول تجربه غادي تنجح لكم. نبداو بسم الله في المقادير تاعنا. عندنا 4 كيسان تاع سميد، تقدروا تكيلوا باي كيله عندكم البنات. سميد خشين، ديروا معاه رشه تاع ملح وخلوه على جهة. وهنا جيبوا هذاك الكاس تاع ال bras mixeur، ديروا فيه نص كاس ماء مع نص كاس ماء زهر، 2 كيسان تاع سكر وكاس تاع زيت. خلطوا كلش مع بعض بال mixeur حتى تحسوا بهذاك الخليط راه كيما la crème، ونفرغوه فوق السميد تاعنا ونخلطو. من بعد نعمروه في ال plat ونزينو زين اختياري. شايا البنات، لازم لو وجدتوها صباح كيما هكا العشية طيبوها، الا وجدتوها في الليل غدوه صباح طيبوها. لازم البنات تقعد اكثر من 12 ساعة ولا 13 ساعه، لخاطرش غادي تنشف، ما غاديش تقعد كيما راكم تشوفوا فيها هكا. ومن بعد طيبوها البنات، درجه الحرارة 180، وكل وحده و le four تاعها حتى تحسوا دوك الحواشي احمروا راهم قريب ينحرقوا، نحوها. والشربات كامل تعرفوا ديروها، ديروا 3 كيسان ما في 2 كيسان تاع سكر، ولازم تشربوها تكون شربات باردة. و voilà le résultat، ان شاء الله تعجبكم وجربوها. على بالي غادي تسيوها وتنجح لكم عن اول تجربه البنات، هذه على ضمانتي. ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه واحدة اخرى. باي باي.